هذا المدير تاعكم حقركم وحسبكم انتم ما راكمش واعيين، ووقف لكم الناس اللي ثقتوا فيهم، الناس اللي هما يمثلوكم. هذه هي القوة تاعكم، القوة تاعكم كي توقفوا مع الناس اللي يمثلوكم. رانا معاهم. حاجة أخرى، ما كان حتى شركة في الجزائر من الحدود للحدود اللي يديو ال panier تاع 14 دينار. اسمع، هذا المسؤولين يتغداو بخروف ويتعشاو بخروف، وانت تتعشى بورسو كاراتيتا. اسمع، لازم تكملوا كيما هاك وتحبسوا كاع الولاية. نهار الحد، نهار الاثنين، الثلاثة، غير وين تراجعوا على القرار ورجعوا الزملاء نتاعكم وتفاوضوا معاهم على حقكم. ولازم يرحم. اسمع، يرحم. الحقرة راح، وقت الحقرة راح. رانا جايين لوقت الحقوق ان شاء الله. وقت الحقوق بكم انتم ان شاء الله. وانتم لازم تبينوا للناس هذو المسؤولين اللي حاطينكم انتم ما راكمش واعيين وما راكمش مثقفين. لازم تبينوا لهم بالعقل، لازم تبينوا لهم باللي انتم واعيين ومنظمين ورجال، لا تخريب وما كان حتى مشكل. لازم تكونوا متنظمين وتوقفوا في اطار نظامي. القانون راه معكم والدستور راه معكم، وما يقدر يدير لكم والو، لا هو ولا غيره. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. ولا والو، قانون. درك تخرجوا قدام الباب، تتستفوا في ال couloir هذاك منا يا قدام الباب، ماشي داخل la direction. كاش داخل la direction. تخرجوا قدام الباب مع الاخر بنظام وتتستفوا مع الطرف، لا ما كان حتى حاجة، وتعيطوا ارحل ارحل، وقت الحقره راحت. ارحل. شوية برك. ارحل ارحل يا ربحي، ارحل يا ربحي، ارحل ارحل يا ربحي، ارحل يا ربحي، ارحل يا ربحي، ارحل يا ربحي، ارحل ارحل ارحل.